واحد بيقول المزمور بيقول تنضح علي بزوفاك فأطهر. فما معنى كلمة الزوفة؟ كان زمان لما يعملوا ذبيحة في العهد القديم يجيبوا حاجة زي الزوفة اللي هي زي الشرش بتاع الجزر، يتحط في الدم وينضحوا بيه كده، حاجة زي شرش الجزر يحطوها في الدم وينضحوا بيها، ينضحوا بيها على المذبح على خيمة الاجتماع على غيره. فتنضح علي بزوفاك فأطهر معناها الرمزي انك انت تطهرني بالدم.